عليكم، شلونكم شباب؟ شخباركم؟ يا رب تكونوا بالف خير. رجعت لكم اليوم فيديو جديد وفيديو شرح بسيط عن تطبيق موني كوب. قبل ونشرح عن تطبيق موني كوب وليش انحذف من متجر بلاي، وهل التطبيق بعده يدفع لو ما يدفع، وشنو الاسباب. تابعوني بهذا الفيديو. I want your love, se dashnin time garante ke. A din sa jam tu e ndjej, për ty sa here jam ndej. A di jam o, o, i, o. السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شخباركم؟ يا رب تكونوا بالف خير. رجعت لكم اليوم فيديو جديد وفيديو شرح بسيط عن تطبيق موني كوب. قبل ونشرح عن تطبيق موني كوب وليش انحذف من متجر بلاي، وهل التطبيق بعده يدفع لو ما يدفع، وشنو الاسباب. تابعوني بهذا الفيديو. قبل لا نبدأ شرح هذا الفيديو، اتمنى تشتركون بالقناة وتفعلون جرس الاشعارات، وايضا لا تنسون اللايك والتعليق الحلو مثلكم. خلونا نوصل هذا المقطع الى 500 لايك فقط، وان شاء الله اعرفكم قدها ما تقصرون. تطبيق موني كوب، البعض والاغلبية يسألون ليش تطبيق موني كوب انحذف من متجر جوجل بلاي، شنو السبب وشنو ليش انحذف. طبعا تطبيق موني كوب انحذف من سوق بلاي لاسباب مجهوله ما حد يعرفها، لان متجر بلاي بيه سياسات خصوصيه لاصحاب اللي عندهم تطبيقات، وضمن الشروط القوانين اذا خالف احد هاي السياسات او الشروط راح ينحذف التطبيق من سوق بلاي. فاعتقد صاحب التطبيق خالف بعض الشروط، ولهالسبب احتمال انه انحذف تطبيق موني كوب، ولكن بالاصح وبالاخير انه السبب مجهول ليش انحذف تطبيق موني كوب. اما عن تطبيق موني كوب، هل بعد التطبيق يدفع؟ نعم يدفع التطبيق، ولحد هاي اللحظة تطبيق صادق ويدفع. هو تطبيق مجرد انه شيء صار انه انحذف من متجر بلاي، هذا مو معناه انه التطبيق خلاص انحذف من كل الاجهزة وبعد ما يدفع. فالتطبيق صادق لحد هاي اللحظة، والتطبيق يدفع، والتطبيق وصل 10 مليون التنزيلات مالته. فرابط شرح عن هذا التطبيق راح اتركه لكم بالوصف، ادخلوا عليه بالوصف تلقون كل الشرح، وايضا اثباتات السحب الموجودة على هذا التطبيق تلقونها بالوصف بالفيديو. ادخلوا على الفيديو وشاهدوا الفيديو، وراح بعدها تحملون التطبيق. وايضا راح اترك لكم رابط بالوصف، يعني رابط، بالوصف قمت اسحق بالوصف مال هذا الفيديو، راح اترك لكم رابط تطبيق موني كوب اللي يحب يحمله او للي ما يعرف هذا التطبيق شنو، راح اترك الرابط بهذا الفيديو وايضا بالفيديو اللي راح اخليه بالوصف عن تطبيق موني كوب. ادخلوا على الرابط وحملوا التطبيق. تطبيق تحملونه مو من متجر بلاي، انما تحميل مباشر للتطبيق. وايضا لا تنسون شغلة مهمة، انه تضيفون الكود مالتي، الكود مالتي تضيفونه يمكم حتى ينقص منكم 1000 نقطة مثل ما تشوفون. فإن شاء الله هذا كان شرح بسيط لهذا الموضوع اللي صار، واللي يسألون البعض بالتعليقات وليش انحذف وليش هل التطبيق صادق وما صادق. أنا اليوم إن شاء الله أجي نزلت لكم هذا الشرح حتى مجرد نعطيكم معلومة بسيطة عن هذا التطبيق. ونعم التطبيق صادق وبعده يدفع، واشتغلوا عليه ولا تخافون، وأنا لحد هاللحظة أشتغل عليه. وأيضا خل أشوفكم ايش قد أنا سحب من التطبيق، مثل ما تشوفون هاي إثباتات السحب اللي موجودة من التطبيق. وتطبيق صادق واشتغلوا عليه، وانا ايضا اشتغل عليه، ولا تخافوا ماكو اي مشكله بالتطبيق. وان شاء الله عجبكم هذا الشرح، رغم انه الشرح بسيط، بس ما يطول عليكم الفيديو وما يضل ساعه كامله احكي واحكي على مود انه تتملون، لا هذا مجرد شيء مفيد لكم. وايضا بالوصف راح تلقون رابط التحديث مال التطبيق، بالفيديو اللي راح اتركه، ايضا راح تلقون التحديث اللي يظهر لكم هذا الخيار اللي يضغط تلقائي مثل ما تشوفونه، كلها تلقوها بالوصف. وبالختام كان معكم حمودي من قناة حمودي ام اف، تقبلوا تحياتي في امان الله. I want your love, se dashnin time garante ke.